وكيما العادة درنا فيها هربة، ولا ديستيناسيون هاد الخطرة كانت جيجل. نصوروا شي حاجه. وين نروحوا ان شاء الله؟ فهمنا وين نروحوا اسمها؟ فهمنا. باتوا في البابور وهنا في الواد حنديروهم كاع. يا نورمال صافا دوكا ما حش صب شتا، بس كانت حتصب شتا خوفتنا شويه سينو ما كان حتى بروغرام حيصرا. نروحوا دوكا البابور ان شاء الله. ان شاء الله. واش صاحبي؟ واش خويا؟ ليها صافا والله غير هايله. فينالمون خالد خرجت قوة الخرجة واقيلا. لا بلا ربي هذه هي اللي حتخلفهم كامل. لامير نورمالمون. جيجل تعاودوا من بعد. صباح الخير عليكم. انا داخلين دوكا الواد الحاله كان ليها الواحد كيسبق هكذا مع الصباح شغل تكون انت وحدك الدور هكذا تستمتع بالخلوه هذا. بروفيتينا مليح في الواد وبعد ديمارينا للكونفار تاع جيجل. في الليل ديمارينا باش نباتو في بلاصه واحده اخرى، بلاصه اللي ما كنتش دايرها مع الاول في البروغرام. كانت هذه هي الهربة تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم.
ونتلاقاو في هربة واحدة اخرى ان شاء الله.